بتتذكري لأمجاد؟ بتتذكري لأمجاد؟ ما بتتذكري. هلا بذكرك فيه. رايح افتح الباب. وانتي شو جابك على بيتي؟ جاي تشمتي فيني ما؟ شو بدك؟ ليش انت بتعرفي مين هي؟ بتعرفي هي مين بتكون؟ شو يعني؟ شو يعني؟ يعني هي رنا، بس مو رنا اللي بتعرفيها، رنا تاني. الحياة قصيرة كتير لتعيشها مع جثة مرة. هابط معي السكري مشان هو وين تركني مختفي؟ طيب شو بعمل لك يعني؟ ولك حلي عني بقى، حلي عني العمى. لك بعدين انا شو الله جابرني اتحملك يعني؟ ما بكفي انك معيشتيني مع جثة مرة؟ شو؟ شو قلت؟ جثة مرة. بدك تموتي؟ لك موتي وريحيني منك بقى. لك ريتها تقبرني هالضحكة. عجبتك جثة مرة هي ما؟ شو؟ شو؟ ما بتتذكري هي الجملة وين سمعتيها قبل؟ مشان هيك سألتني عن أمجاد؟ انتي مرته لأمجاد؟ برافو، برافو يا ست لارا.